السلام عليكم، معكم اليوم ام البنات. كما شفتوا اليوم جبنا كيفاش نديروا ال fondant chocolat. voilà، هنا عندي 4 حبات تاع بيض يكونوا درجه حرارة الغرفه، زدت لهم 3 مغارف تاع السكر يكونوا كبار، وزدت لهم sucre vanillé. اللي عنده la vanille liquide يقدر يديرها تاني. هنا عندي 160 غرام تاع chocolat noir وعندي 100 غرام تاع الزبده، نقطعهم كاع des petits morceaux ونروحو نديروهم، soit نديروهم en bain-marie ولا ديروهم في ال micro-ondes. انا هنا نروح نديرهم في ال micro-ondes باش العملية تجيني سهله. voilà، en même temps ما يكونوش سخونين. نروح نخلط البيض تاعي هذاك مع السكر، نخلطوهم مليح حتى يذوب لنا هذاك السكر، ونروحو نديرو الخليط تاعنا تاع الزبدة والشوكولا هكذا باش يكون بارد، ما يكونش سخون، باش ما يطيبلناش البيض تاعنا، ما لازمش يكون سخون. انا هنا ال four تاعي déjà شعلتو. voilà، هنا نروحو نزيدو لهم 2 مغارف كبار تاع فرينه، نخلطو كامل المقادير مع بعض. voilà، كيما كنتو تشوفوا هنا انا درت لهم الزبدة ودرت لهم الكاكاو، ما درتش فرينه، خاطر كون نديرو فرينه ال fondant تاعنا يخرج لنا ابيض من الفوق. voilà، هنايا ال four تاعي شعلته على 180 درجه اللي هي 180 لمدة 12 دقيقة exacte. voilà، تشوفوا le tour هذاك طايب والداخل يجينا ماشي طايب، en fait ينشف برك خاطر ما فيهش الفارينه، غير 2 مغارف. نروحو نديرو sucre glace من فوق. ونروحو نفتحو الحبة تاعنا، شوفوها كيفاش جاتنا من الداخل. هي عملية الطهي هي اللي تورينا ال fondant chocolat. لازم طولتو له في الطياب راح يولي ما يوليش fondant. voilà، هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. ما تنساوش ديروا لي j'aime la vidéo وتبارطاجوا la vidéo هكا يلحقكم غير جديد. سلام.